السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا وألف مرحبا بمتابعي قناة شريفة بنت الجواد. بالنسبة للناس اللي بغاو قراءة خاصة يتواصلوا معايا على الخاص فوق الرقم اللي مكتوب فوق الفيديو 0625 37 76 51. ومرحبا بالجميع والله يخطيكم عليا والله يكبر بكم. السبب الغياب ديالي هو الوفاة ديال الجدة ديالي رحمها الله ورحم المسلمين أجمعين يا ربي، والله يحفظ لكم ما عز عليكم والله يضركم في ما عز عليكم يا ربي. هذا هو السبب ديال الغياب ديالي، وتنشكر بزاف الناس اللي تواصلوا معايا واللي سولوا فيا. الله يخطيكم والله يكبر بكم كيف كتكبروا بيا، ومرحبا بالجميع ونتمنوا خير ان شاء الله يا ربي. انا بزاف منكم تيسولوني امتى غترجعي وفاش ترجعي ديري لنا عافاك الطاقة ديال الحرمل، وحتى الجواد حاكمين انني ندير لكم الطاقة ديال الحرمل اليوم، ونتمنوا خير ان شاء الله يا ربي. الله يسهل الامور ونبخروا اولا ان شاء الله، ونحضروا طاقة للبنت البيضاء. غادي نسبقوا البشرة البيضاء، من بعدها ان شاء الله غادي ننزل لكم الفيديو ديال البشرة الحنطيه. ندير لكم يوم البيضاء ويوم الحنطيه باش نقدر يعني نوفي لكم بالوعد ديالي انني ندير كل يوم وحده، وفي النهار اللي ما يكونش عندي الاكتظاظ ديال القراءات الخاصة نقدر ننزل لكم جوج، البيضاء والحنطيه في نفس اليوم ان شاء الله يا ربي. نوي نيه في قلبك ونشوفوا الطاقة ديالك ان شاء الله، ونتمناو خير باسم الله لا اله الا محمد رسول الله. مسلمين وطالبين تسليم رجال الله. اسم الله لا اله الا محمد رسول الله. مسلمين وطالبين تسليم رجال الله. اللي حاضره معايا في هذه الطاقة كنشوفك مشوشة ومشطونه ومضيومه، كتخمي شحال من حاجة، باغا تحركي وما قداش، مقلقة ومشطونه ومبرزطه، كتسناي شحال من حاجة وباقا ما وصلهاش، جالسة غير بوحدك ومغيره وبعيدة على الناس، لا همك ولا فرحك، بجوج كتعيشيهم مع نفسك، وعندك نفس النقطة كتخممي فيها. ليلك هو نهارك، وحايره ومبعده على الناس، باغا تحركي وباغا ديري من الجهد جهدين، حاجة ثقيلة مازال عندك في طريقك ان شاء الله. كنشوفك انتي جالسة في بلاصة معزولة على الناس، وكاينه واحد البلاصة اللي كتعمري فيها مع نفسك في البيت ديالك، واحد المكان اللي كترتاحي فيه، هذاك هو المكان اللي تيكون الزايد معاك فيه. تنشوف عندك عوارض، تنشوف عندك العين، كتخمي في الحاجة اللي ناقصاك اللي هي الرزق، المادة، كتخمي في الخبزة اللي مازال ما كاملاش، ديما ناقصه ولا مقسومة، ديما نصها في يدك والنص واخدو غيرك. انتي ديما كتحسبي حساب وتخرج لك حساب اخر في الطريق، وصابره ومكمله وصابره على حاجتك، وقلبك مغير، تتقولي باقي ما فرحت، باقي ما عشت، باقي ما شفت، باقي ما تمتعت. عندك شي حاجة واقفة، وقف الحال، الامور متوقفه، همك على كتافك هزاه، واخا انتي ما محتاجاش، محتاجه ما محتاجاش، ما تتوقفيش على بنادم، واخا يخواو جيابك وتوصل بك العظم ما كتبينيهاش، نفسك حارة، باغا ديري كلشي في دقه، باغا تحركي، باغا تقادي شغلك، باغا مسائل تمشى، وعندك مشكل مبرزطك على طابله المخزن وباغا تخرجي منه، وكاين مشكل ما بينك وبين شي واحد نيته ما واضحاش معاك، ولكن عندك النية د الفرج واللي في بالك غادي يكون. عزه نفسك، عزها تعزك، كرامتك فوق كل شيء، وكل نهار في حال كتغيري، حالك ماشي كيف الناس، حالك ماشي كيف الناس. مرة كتضايمي وكتبكي لداخل في خاطرك، ومرة كتفاجئي، ومرة كتعصبي وتتهزي شوكتك للفوق، تتكون طالعه فيك للعيشه السودانية. مرة كتضحكي تطلع فيك لاله ميرة، كتضحكي بدون سبب، تتبغي تنشطي وتتبغي تقدي حالتك، وكيتغير حالك فجاة، وبجهد الله تعالى باقي عندك الفرج. النهار اللي انتي مخدومة فيه هو الاربع، الاربع تيدوز عندك مزير ومغير، كيتغير فيه حالك، لان هذا هو اليوم اللي انت مخدومة فيه. قلبك على العز، طامعه في حاجة كبيرة، من حقك وتستاهلي الخير. المشكل اللي كتخمي فيه والطريق اللي عندك فيها عكوسات، تنشوف عندك جوج العينين متبعينك، عندك شوفت الناس ضرورة، هزه طاقة سلبية غير بالعين، كتخمي الحاجة ثقيلة وربي غيسخر لك فيها. كنشوف طريق عريضة عندك وراق غتمشي فيها. كيكرهوك الناس اللي عندهم طاقة سلبية لداخل ومشاكل نفسانيه. وكنشوف قلبك على فلوس، على المادة، مغيرة ومشطونه، ما عارفه واش تكوني حنينه مع الناس ولا تقصحي. باغا توصلي، باغا تحققي اهدافك، باغا تغيري حالك واحوالك، وان شاء الله مازال غادا تغير للاحسن. الايام غتوريك، والعديان اللي مادينك باينة فيهم، حتى حد ما يقدر يغدرك، ربي واقف معاك وجوادك. مسلمة امرك لله. ايوه لا اله الا محمد رسول الله. محتسبه تتقولي حسبي الله ونعم الوكيل. عندك فرحه داخله لقلبك، غتفرحي. عندك البشارة في الطريق، وعندك حاجة ثقيلة غتدخل يديك، عندك خطاوي الخير، وعندك عتبة جديدة. قلبك على الصح وعلى العمل. كاين انسان بيض مربوع القد على طريقك، ولكن انتي ما باغاش الهضرة والكلام الزواق، باغا المعقول. ما بقيتيش باغا الهضرة الخاويه، باغا التطبيق، ما باغاش حاجتك صحة. الحاجة اللي كتشوفيها مشروكه داخل فيها الطرف الثالث وجايين فيها مشاكل كتبعدي. باغا حاجة الخاطر، خاطرك هو الاول. قلبك على الغرض، قلبك على الفايدة، ومن بعد على الناس وقافله بابك، غير باش تيسري حالك واحوالك. شي حوايج ما كنتيش راده ليهم البال، عاد حليتي عينيك عليهم، وليتي راده بالك مزيان وحل عينيك. قلبك على وراق تقال، وعندك تعامل مع حنطي طويل خدام في طابله المخزن، هذا عنده اللبسه وغادي يوقف معاك في شي حاجة. خارج لك القزبر تبخري به، تبخري به كل خميس، هو والحرمل، الحرمل والقزبر. ملوكك وجوادك اللي باغينو، لان عظامك تقال عليك وثقيله ومريضه، وداخل عندك الحال، داخل عندك الحال في هاد الايام، حاسه براسك ماشي هي هذيك، رجعتي لنفس الحالة اللي كنتي فيها، حاسه براسك ثقيلة، عارفه عندك شي حاجة ناقصه وما مقداش، وغتقديها عاد تكوني بخير، وديك الحاجة راه باقا غادا تقاد بجهد الله تعالى. عندك شي واحد مغيرة انت وياه، قريب مناقشة انت وياه، وقع شي مشكل شي صداع، مازال هاد الانسان هاد اللي يعطيك شي حاجة ولا غيجبر بخاطرك ولا يقول لك شي كلمة اللي تفرحك، ومازال غتصفى الخواطر ما بينك وبين هاد الشخص القريب اللي عندك معاه الخلاف. انتي بنت اليوم وقلبك على غدا، قلبك على الطريق القصيرة، قلبك على الغادي والجاي، قلبك على العمل، باغا تيسري امورك، حاجة ثقيلة، فلوس، فرج. ما عطيش بوجهك البارح، عطية بظهرك للماضي، طرقان غيتحلو. خارجه ان شاء الله من الطاقة السلبية، والطرقان غادي يتفتحوا في وجهك، والبيبان غيتفتحوا في وجهك، والناس اللي كيجيوك بطاقة سلبية غادا تبعدي منهم، وربي غيبعدهم منك. كنشوف عندك الشفاء وكنشوف عندك الفرج باذن الله. انسانه واضحة وقلب شفاف، الضمير الحي. اي واحد كيقرب لك تتعرفي علاش مطوي وشنو باغي منك. كتقراي الناس من بعيد، من الشوفه، من الشوفه الاولى كتعرفي الانسان علاش مطوي وشنو باغي منك. وهذا حدس من جوادك، جوادك اللي تيبينوا لك الطريق، جوادك اللي تيعلموك وتيحضروك. بطريقة ديال الحدس. قليل بحالك الناس. طاقتك قوية، من اقوى الطاقات الروحانية، لانك تقراي الواحد قبل ما يقراك وقبل ما يعرفك الانسان علاش مطويه وفاش تخممي انت كتقرايه. باب الكشف راه معطي لك بطرق مختلفة. وكنشوفك بوحدك ومعك اللي خلقك سبحانه وتعالى. طريقك خاوية من البشر. شحال ما خوات شحال ما غادا تيسر لك امور. قليل اللي بحالك وقليل اللي كيحس بك ويعرف ما بك. معك الله سبحانه وتعالى. ذكر ربي في كل خطوة. والعوارض منين كيدخلو كيبعدوك على طريق الله. تقدري تنساي راسك، تنساي صلاتك، لا في النظافة لا في الصلاة لا في اي حاجة، ما كتبقى عندك كاع حتى ديال شي حاجة. كتولي انتي بحال ميته. دوزتي الحرب مع البشر، ما شتيش الخير من بنادم، لدرجة البشر كان غادي يحمقك. حاربتي من كل جهة، شحال من ضربه جات فيك، ولكن الحمد لله باقا واقفة والعقل باقي في بلاصتو. دمرتي نفسيا، دقتي المرار، ولكن الحمد لله ما كطيحيش، مازال واقفة قاصحة وفحله، وعاد تنفستي الحمد لله وجايك الخير. واقفة قوية وبصحه جديدة، وبجهد الله تعالى عندك خير على طريقك. الله ييسر لك. مازال داخلك الخير والربح والرزق. عندك الحاجة الجديدة اللي غتكون بين يديك وداخله على العتبة، ومازال تاكلي وتوكلي وشجرتك تعلى. باقي الرزق الكبير من بين يديك، ومازال تعيشي العيشة الكبيرة ديال التفطاح. قلبك على فلوس كثيرة، على المال. مفتوح الكباب، باب ديال الخير ان شاء الله، وغتوصلي لمرادك. صابره وعندك عيشه النصر، واقفة وربي معك. باغا تبداي شي حاجة وما عندك فيها تخوف، تتقولي ما غتصدقليش، اولا غتعكس ليا، اولا غتكون بحال الحوايج اللي فاتوا غتعكس ليا. ولكن الحاجة الجديدة اللي باغا تبدايها راه فيها الخير، داخله عليك بفال الخير، سواء علاقة جديدة او مشروع جديد او عمل جديد، عتبة جديدة، حاجة جديدة، راه عندك فيها النصر ان شاء الله، وغادا تربحي وغادا تيسر لك بجهد الله تعالى. كتبان لك صعيبة في الاول، ولكن راه غادي تيسر ان شاء الله يا ربي. باب الرزق راه داخل. بالنسبة للبنات اللي بغاو قراءة خاصة يتواصلوا معايا على الخاص، والرقم ديال الواتساب تنخليه لكم مكتوب فوق الفيديو، 06 25 37 76 51. ومرحبا بالجميع، مرحبا والف مرحبا. وكان هذا هو فالك البنت البيضاء، ونتمنوا خير ان شاء الله يا ربي، والله يسهل اموركم. ومرحبا بكم في اي وقت، مرحبا والف مرحبا، وعزاز وغاليين، والله يكبر بكم.